السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المفيد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي، نسخة 2020. إذن في هذه الحصة هي الحصة السابعة، سنتطرق للتغيرات الفيزيائية والكيميائية التي تحدث في جسمي ومن حولي. إذن في جسمي ومن حولي، وهي الحصة السابعة وربما الأخيرة في هذه الوحدة، لننتقل بعد ذلك إلى التقويم. إذن الحصة السابعة. إذن نبدأ بقراءة وضعية الانطلاق. طلبت الأم. دونك هنا طلبت الأم، إذا هنا طلبتي وهنا عندنا الأم، بالتالي التقى ساكنان. طلبت الأم من ابنها رشيد أن يحلق شعر رأسه وأن يقلم أظافره للعناية بجسمه، وحينما نظر إلى صورته في المرآة لاحظ أن طول شعر رأسه وطول أظافره قد ازداد، يعني تزاد الطول ديال الأظافر وتزاد الطول ديال الشعر. ثم نفخ في اتجاه المرآة فلاحظ تكون ضباب على سطحها، فتساءل عن التغيرات التي حدثت. إذن ما هو سؤال التقصي الذي سنطرحه اليوم؟ إذن السؤال هو: كيف نفسر التغيرات التي طرأت على رشيد وعلى المرآة إذن هذا هو السؤال ديال التقصي. إذن الفرضيات التي سنفترضها هو أن ازدياد طول الأظافر وطول الشعر هو تغير فيزيائي. وأما الضباب فهو زفير، يعني زفير يحتوي على بخار الماء، وهو تحول كيميائي، وهو تغير كيميائي. إذن هنايا واخا أنا أتحفظ على هاد الأظافر، لأن الأظافر هنا إلا بغينا نطبقو داكشي اللي شفنا الحصة اللي فاتت، يعني هنا باش نعرفو بأن الحقيقة العلمية هي يعني نسبية ماشي مطلقة. الحقيقة العلمية ليست مطلقة. إذن هنا الأظافر واش نقدرو دابا الضفر مثلا غادي يكون انعكاس، واش نقدرو نرجعو هنا الضفر للأصل نتاعو؟ ما نقدروش. الشعر واش نقدروا نرجعوا الشعر للأصل نتاعو كيف كان قبل ما ينمو؟ ولهذا فهذا يعني هناك تحفظ صراحة على هذا الآخر، لأن الأظافر أصلها دم. إذن الدم وأصلها بعض المكونات اللي كتجي من الأجهزة ديالنا، الجهاز الهضمي والجهاز الدوراني إلى آخره، فيصل ذلك إلى الضفر فينمو. إذن هل كان الضفر في الأصل ضفرا؟ لم يكن ضفرا. هل كان الشعر في الأصل شعرا؟ لم يكن شعرا. وبالتالي هو ازدياده فيزيائي يعني، ولكن إلا جينا نطبق عليه القواعد أنه خصو يكون انعكاسي، أنه خص ما تظهرش أجسام جديدة يعني تكون عندنا نفس الجسم، أنه غادي نلقاو واحد شوية غادي يدخلنا شوية ديال الشك. ولكن حنا غنمشيو سويبون هذا الكتاب، نمشيو على حساب الكتاب، وغادي نمشيو على أنه تغير فيزيائي. إذن هذا بالنسبة للفرضيات. إذن نختبر الفرضيات. إذن ننطلق إلى اختبر فرضياتي. استثمر وثيقة يمثل الجدول أسفله تطور طول قامة رضيع خلال سنته الأولى. إذن أولا، ما السن الذي يوافق أقصر قيمة؟ إذن السن الذي يوافق أقصر قيمة هو شهر.
هو شهر واحد. إذا السن الذي يوافق أقصى قيمة هو شهر واحد. السؤال الثاني: ما السن الذي يوافق أطول قيمة؟ إذا أطول قيمة عندنا 14. إذا هو أطول قيمة إذا عندنا 74 هو أطول قيمة، يعني 12 شهر. 12 شهرا هو السن، 12 شهرا هو السن الذي يوافق أطول قيمة، أطول قامة. السؤال الثالث: ماذا تستنتج من قراءتك للمعطيات؟ إذا بالنسبة للمعطيات شنو كنلاحظوا؟ كلما ازداد الرضيع، كلما ازداد إذا ازداد نمو، كلما ازداد أو كلما ازداد عمر، كلما ازداد عمر الرضيع كلما ازدادت قامته. يعني هناك تناسب اضطرادي كما نقول. إذا ننتقل إلى أنجز تجربة. أشعل شمعتين أنكس إحداهما بكأس مملوءة بالهواء المحيط، وأقيس بواسطة ميقة المدة المستغرقة، يعني الكرونومتر، المدة المستغرقة التي تبقى خلالها الشمعة مشتعلة. يعني غادي ندخل الشمعة، نكسو الكأس ثم نحسبو شحال ديال الثواني. أغطي الشمعة الثانية بكأس مماثلة بعد أن أقوم بزفير الهواء فيها 3 مرات، ثم أقيس المدة المستغرقة في هذه الحالة. إذن هنا شنو غادي نلاحظوا؟ بأن هنا غادي نديرو مقارنة بين لاغ انسبيري و لاغ اكسبيري. لاغ انسبيري هو الهواء اللي كنستنشقوه. إذا هنا غادي نديرو فرق بين الهواء المستنشق والهواء المزفر. الهواء المستنشق هو الهواء الذي يحيط بنا، يعني هو اللي في التجربة الأولى نكسنا الكأس، نشوف شحال عطانا ديال الوقت، عطانا 16 سكوند، 16 ثانية. إذا هنا مادام هنا الهواء المستنشق، وهنا الهواء الذي المزفور، يعني هنا تطفات الشمعة على 9 ديال السكوند، وهنا على 16 سكوند. يعني شنو نقدروا نقولوا؟ يعني لأن الهواء المستنشق غني بثنائي الأكسجين أكثر من الهواء المزفور. إذا هذه التجربة كيمكن يديرها الإنسان. إذا كيف أفسر المدة التي تستغرقها الشمعة قبل أن تنطفئ بين التجربتين؟ إذا نفسرها أن الهواء المستنشق يحتوي على كمية أكبر من ثنائي الأكسجين، لأن احنا خلال التجارب السابقة كنا تطرقنا إلى أن ثنائي الأكسجين هو الهواء الذي ينفذ عندما تنطفئ الشمعة، وبالتالي الهواء المستنشق دابا احنا جربنا الهواء المستنشق هو اللي في الكاس الأولى، والهواء المزفور هو اللي هنا تطفات الشمعة دغيا، لأن لقات غير شوية ديال ثنائي الأكسجين. والجدول يبين ذلك. هانت الديوكسيجين في الهواء المستنشق 21، بينما في الهواء المزفور غير 16، وبالتالي داكشي علاش تطفات الشمعة بسرعة. إذا السؤال الثاني: ما الغاز الذي أطرحه في الهواء أثناء الزفير؟ إذا غاز ثنائي أكسيد الكربون. إذا غاز ثنائي أكسيد الكربون. كيف نثبت ذلك؟ نقدروا نديروا تجربة ديال تعكر ماء الجير، أو لا غادي نشوفوا هنا. إذا لاحظوا هنايا كانت في الهواء المستنشق، الهواء العادي ديال اللي كيحيط بنا 0.03 ملي لتر ديال أكسيد الكربون، ثنائي أكسيد، بينما هنا 4.5 ملي لتر. هذا دليل على أن الهواء الذي يخرج مع الزفير هو يحتوي على كمية لا بأس بها من ثنائي أكسيد الكربون. السؤال الثالث: ما التغيرات التي تحدث داخل جسمي أثناء التنفس؟ إذن أثناء التنفس شنو كيوقع؟ دخول غاز
ثنائي الأكسجين لأن الهواء الذي يحيط بنا غني به، وخروج وطرح ثنائي أكسيد الكربون. ثنائي أكسيد الكربون، هذا ثنائي أكسيد الكربون بطبيعة الحال يأتي من الدم عبر الأوردة كما رأينا ذلك في دروس النشاط العلمي للسنة الخامسة ابتدائي. إذن هذا كل ما يتعلق بهذه التجربة. إذن ننتقل إلى التخليص. إذن يمكن أن تحدث في أجسامنا تحولات كيميائية وفيزيائية مثل التنفس، فهو يستلزم ثنائي الأكسجين ويطرح. إذن هنا لاحظوا هنايا في التحول الكيميائي شنو وقع، يعني حنا استنشقنا ثنائي أكسجين وفي النهاية خرج لنا ثنائي أكسيد الكربون. هذا دليل على أن تحول كيميائي، يعني وقعت تغيرات وأجسام جديدة ظهرت. إذن ثالثا أستثمر وأطبق تعلماتي. أصنف التغيرات الواردة في وضعية الانطلاق إلى تغيرات فيزيائية وتغيرات كيميائية. إذن ازدياد طول الأظافر والشعر هو تغير فيزيائي. الضباب الذي ظهر على المرآة فهو تغير كيميائي، وحنا ثبتناه دابا لأن حنا كنستنشقو ثنائي الأكسجين ونطرح ثاني أكسيد الكربون. la dernière question, qu'arrive-t-il à un clou en fer? Donc شنو كيوقع لواحد المسمار من الحديد si on le laisse dans l'air humide؟ فاش كنخليوه في واحد الهواء رطب. شنو هو الهواء الرطب؟ اللي هو بحال بخار الماء. بخار الماء يعني هو هواء نرطب فيه الهواء زائد شوية الماء، هذا الذي يؤدي إلى الصدأ. أما مثلا إلا خدينا مسمار ووضعناه في واحد الهواء جاف ما فيش بخار الماء ما غاديش يتصدى. علاش؟ لأن غادي يتصدى شوية، لأن بدا شوية البخار الماء، ولكن وقتاش كيتصدى الحديد بزاف؟ فاش كيقيسوا الماء والهواء، فاش كيكون داكشي علاش كنشوفوا الأبواب ديالنا من الأسفل يظهر عليها الصدأ. لماذا؟ لأن الماء عندما يعني يرش الماء على الباب زائد الهواء، حينئذ يتآكل الحديد ويظهر الصدأ. إذن لا كيسيون quel type de changement subit-il؟ إذن هنايا لا كيسيون بعدا دونك برومييرمون دونك qu'arrive-t-il؟ شنو غادي يوقع؟ دونك qu'arrive-t-il؟ دونك ce qui arrive هو il apparaît، دونك داكشي اللي غادي يظهر. دونك il apparaît de la rouille، هو الصدأ sur le clou. كيظهر الصدأ على لو كلو، يظهر الصدأ على المسمار. هذا pour la première question. La deuxième question, quel est le type de ce changement؟ هذا لو شونجمون هذا شنو هو؟ كان عندنا لو فير وظهر لينا لا غوي، دونك ظهر لينا الصدأ. إذا شنو غنقولو؟ c'est un changement chimique. Ce n'est pas physique. C'est un changement chimique. دونك هذا كل ما يتعلق بهذه الحصة حول التغيرات الفيزيائية والكيميائية التي تحدث في جسمي ومن حولي، من كتاب المفيد في النشاط العلمي للسنة السادسة ابتدائي.